إيت راديو برزديا، صباح النور، صباح الخير، جود مورنينغ، بونجور، بيفلو، مرحبا مرحبا بكم جميعا. إيت راديو 59 دقيقة لإيت راديو. راه اللي وقع سيكو راه تفرح، راه هضرنا معاها نهار الجمعة اللي فاتت فاش كانت غادا لمراكش تقبل فيستيفال انترناسيونال دو فيلم مراكش. بونجور توت لي زاكتريس اي لي زاكتور اي ريزاتريس اي لي ريزاتور وصحاب السينما وصحاب صحاب المونتاج وصحاب المونتاج وصحاب كلشي كاع اللي خدامين كاع اللي كاينين تماك مراكش. سلام كبير لكم. راه تفاح راه قالت لينا ماما كيفاش الصبا على تفا هادي ما تكون غير تفا احرار خلي ماما تي سو لا روت مراكش بور لو فيستيفال سو سوار سي سا وي بيان سور. اليوم ان شاء الله كاين الافتتاح ديال المهرجان. قالت لنا واحد لا سوربريز تا جومب سي طاني كيس كي واس باسي كاين ان سوربريز نو سيريو والله الا ان سوربريز تابي روج اوكي مي شوفي اباك نباور لا سوربريز تابي روج تفا احرار شفناها نهار الجمعه سيتي لو كوستيم والكرافطة الحمراء جات معك جات معك الو الو وي جات معك انت بونجور مومو كيف صافا تفا تفا حلاله بخير صحه لاباس صافا ايتو ها كومون فات تو با بيان بيفنو الوغ با ايكوت با لا سوربريز شفناها لا سوربريز اون لا بارتاجي اي دونك سي دونك سيتي الكوستيم ما قلتي لنا والو نهار الجمعه مي سيتي الكوستيم اي لا كرافات روج اي فوالا مي داكشي كان احمر وصويك احمر اييه وداكشي مي كان كبير عليك شويه القميجه والفيستا كانوا كبار كانوا كبار لا با دي تو بالعكس سي 38 طاي 38 اي واصافي سي 38 كو صافا تفا بخير صافا الحمد لله. راه تفا علاش الكوستيم سي كوا بوكو الكوستيم سي بوز جوست بور علاش وعلاش ما يكونش الكوستيم علاش ما يكونش الكوستار علاش كاينه شي حاجه كتحرمو ولا كتمنعو ما كاينش دابا دابا كدير الجواب ديال الجواب ديال كون كان كون كين كون كان كون كين كين كون كون كان كون ما كانش كون كان كون ما كانش كون كان كون ما كانش وتو كابوتش انا انا شوف انا نقول لك واحد الحاجه انا زعما عزيز عليا نلبس جميع انواع اللباس ما عنديش مشكله زعما كاع فهمتي ما عنديش مشكله دونك Pour moi, c'était sympathique et fantaisiste de mettre un costard de mec. Voilà qui m'a fait une touche féminine, dire une cravate rouge et puis un petit sac rouge et des bottines rouges. Voilà, okay, ça c'est très joli en plus. Et là, je galoule que c'est ma gouverneur, je galoule que c'est ma qui est chez vous. Je galoule. Ah, mais ils m'ont dit c'est super sympa! Et en plus, vous les ouïes, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là. صدفة يعني c'était une surprise aussi on s'est rencontré avec Fatem Lehiassi qui a mettait sa petite robe noire et tout ça très belle et voilà on s'est dit tiens on va faire le tapis rouge ensemble en tout cas c'était c'est bien bon quel gars quoi c'est sympa ou quel bon اللي قال لك اون فاس من بعد قال دي مال هادي فام ديرونج با بالعكس غادي يبقى فيا هو اللي غيكون عنده الدوبل فاس سبام خويا ما كاين حتى مشكل دو ريغول باش نضحكوا الصباح كومون سا سباس لو فيستيفال تيفا كيس كي سباس شنو شنو ما تلاقيتي شكون شفتي كي داير كي داير لومبيس كون اون نو اون ني با فنو اون فيان با دونك كومون سا سباس شواقع بعد غادي نقول لك موا فريمون عجبوني بلان دو فيلم مانيفيك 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 كان واحد الفيلم ميدياس سويون بزاف كان فيلم مكسيكو امريكو ايطاليان عجبتني عجبني لو فيلم ديال لا مارش اه وي ديال جمال دبوز اه سي فري اي سي بون فيلم ديال جمال دبوز تري تري بو لا مارش سي ان فيلم على ضد ضد لو راسيزم اون فيت على لا مارش كان دارت من مارسيل باري وي لعب فيها جمال دبوز اي بونجور جمال دبوز دايوغ سي سا لو فيلم ديال لا مارش ولكن سكي جينيال سي كو سي اون مارش كي ني سو كونجوغ ميم با لا فرونس بوحدها سي اون مارش ديال لومانيتي في الحقيقه باسكو دابا كوم اون فوا لا مونتي دو راسيزم في بزاف البلدان يا با كو سا دونك سي ان تري بو فيلم اي بي يا لو فيلم لايك فادر لايك سان واحد فيلم جابوني مانيفيك الفيلم الهندي فريمون اللي كان في افتتاح واحد لي زيفي زوينين بزاف اي تو سا دونك شوف انا جو سوي كونتونت دو فوا مثلا كون تي رونكونتر جولييت بينوش لي مانيفيك شوف لا تفا ولا شنو مال بستيس كتولي كتهضر على على الفن وعلى وفهمتي كتهضر على باها اللي كان هنا بوندون دي زاني وجدها اللي ميت في اكادير زعما سي تري تري بو
وي دونك تلاقاو مع تلاقيتي مع جلال البنوش تلاقيتي مع المصريين تلاقيتو كتلاقاو كاملين كتلاقاو كتهضروا كتحتو اي سا لو سال بوتون دوكا دونك تلاقاو معاهم ترونكيل بيان سور. شوف ان فيستيفال بوغ موا هو انك كتمشي وكتلاقى مع الناس. انا كنتلاقى مع صحابي بعدا اولا المغاربه اي اون ميم بو كنتلاقى مع الناس اللي ما كنعرفهمش واللي ما كيعرفونيش دونك اون سو في كونيسونس كنقدموا بعضياتنا لي طرافو دو شاكان فهمتي. اون ميم بو كنحضر لي ماستر كلاس كنحضر السينيكول تشوفا Très bien. Je fais le tapis rouge aussi. Ben, c'est bien. Voilà. Et pourquoi pas, c'est ça ce qui donne normalement des futures collaborations, parce que c'est ça le but des festivals et surtout les festivals de cinéma. Parce que pourquoi pas, peut-être qu'un jour, tu vas tourner dans le film, dans l'un des films de Martin Scorsese. Ouais. Et pourquoi pas? Why not? Pas simplement que moi. Il y a plein d'acteurs marocains et d'actrices qui sont magnifiques et de techniciens marocains qui sont magnifiques. Et en même temps, tu sais, un festival, ce n'est pas que rire l'artistique. C'est aussi même quand tu sens bien tout un pays peut être je rencontre le marketing via le tourisme. Ouais. Le tourisme aussi peut se faire les hôtels bougent, les taxis bougent, les restaurants, l'artisanat et tout ça. Vraiment, c'est les choses. Et en même temps, tu sais, maintenant, il y a les jeunes qui sont là et qui viennent pour voir le cinéma et ça devient accessible. الناس اللي عندهم لافيتاسيون ولا اللي عندهم لو باج اللي كيدخلوا مي حتى لي فيلم كيمشيو للجامع الفنا. كاين اوسي لو فات ديال ان كاينه لا فونداسيون اللي كتورغانيزي ديك العمليات الجراحيه ديال ضد الجلاله للناس بوندون هاد لو فيستيفال 300 بيرسون كنمشيو نشوفوهم في لوبيتال كنهضروا معاهم بالسلحه بالعربيه بالدارجه فهمتي باسكو كيجيو من بزاف ديال الدواور من هنايا وكدار لهم لوبيراسيون الجلاله فابور ما شفي با لا بوب ديال الفيستيفال راه داير J'en profite artistiquement. C'est très bien. En tout cas, tu es une superbe correspondante. Et bonjour. Bonjour. Alors, le Berh, normalement, il y a eu la projection. Où le Marad est le film maghrébi de Jamal Fna. Il y a Saïd C. Nasseri. Mais si Saïd Nasseri, Saïd C. Nasseri. Nasseri. Kanyamakan. Il fait Anas le Berh. Je l'ai vu. C'est un film qui va marcher très très bien mal le grand public parce que fait les effets spéciaux. Tu sais, c'est une grande production. Avec peu de moyens. Avec pas beaucoup de moyens. Il y a beaucoup de moyens. Il y a l'action. Il y a son petit western. Il y a beaucoup de références cinématographiques internationales dans ce film. Et je trouve que ce garçon, il a fait un film qui va réussir auprès du grand public. Très bien. En même temps, بغيت نقول للناس غير شوف انا لطيفه سي تي فام عفويه وسبونطاني داكشي اللي كندير كله بلا ما يديروا قراءات كثيره وداكشي اللي يسولوني يقولوا اش بغيتي تقولي راه ما كاين لا رساله لا واتساب لا اس ام اس لا والو عجبني ندير البوستاغ ودرت البوستاغ وما كاين حتى شي رساله من مراد صحتك شوف كيقول لك الزين اللي لبسو كيواتي هادشي اللي كاين ماشي لطيفه كل واحد يلبس اللي بغى ويدير اللي بغى راه شوف راه كل واحد خلقوا سيدي ربي ما كيشبهش الاخر باش نكونوا زوينين كاملين علاش كنشوفوا الخيوبيه والله يزيني اماتك والله يزيني اماتنا كاملين يا مات الجميع على يتخدوا الصح شكرا تيفا حرام ميرسي بوكو شكرا